السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، متتبعينا من 58 ولاية، مرحبا بكم في قناتكم وفي صفحتكم ومن محلكم أثاث الثقة. وكما راكم تشوفوا في الصورة كالعادة جيناكم صالون جديد تحت اسم le salon Tiger. دوك نروحوا نشوفوه ب les détails. قبل ما نبداو abonnez معنا في la chaîne YouTube وفعلوا زر الجرس هكا باش يلحقكم كل الجديد تاع أثاث الثقة. الحاجة الأولى راح نبداو بها هي les banquettes تاع 3 places. في هذا le salon راح نصيبوا deux banquettes ب les mêmes mesures في 3 places، يعني حاجة اللي ما تعودناش عليها في les salons. بالنسبة لهذا le salon كذلك راهو مخدوم deux différents tissus، le tissu Cloud مع le tissu Castello. صالون تحفة من ناحية les tissus، تحفة من ناحية الالوان. كما رانا نشوفوا ال banquette deux places تاعو ب les détails، الظهر تاعو راهو bien bien fini. بالنسبة les tissus اللي هضرنا عليه هو le tissu Castello مع le tissu Cloud اللي خرجوا بزاف بزاف هايلين في هذا الصالون، يعني تناسق كبير رانا نشوفوا في les tissus، يعني deux différents tissus في le même salon. بالنسبة les pieds كامل راهم بال fer forgé، يعني حاجة bien solide، راهو كذلك renforcé في ال milieu ب un pied كما راكم تشوفوا. بالنسبة les jetés كذلك ودائما راح تدوهم مع le salon تاعكم، des jetés كذلك magnifiques اللي يعني على حساب التصميم تاعهم سمينا لكم le salon Tiger. بالنسبة les côtés تاع le salon راح نصيبوا فيه هذاك le motif اللي خرج روعه، يعني les côtés تاع les accoudoirs تاع le salon تاعنا راهم اناقة بالبزاف، فيهم deux carrés ب le tissu Castello entouré كامل بهذيك la galon بال doré، يعني un salon بال doré وبال marron خرج بزاف بزاف هايل. وبالنسبة la finition كذلك اللي عاودناكم بها في l'avant في l'arrière في les côtés تاع le salon تاعكم، يعني من ناحية la finition la solidité ما نهضروش عليها. بالنسبة للظهر تاعو même كي ما يكونش عندكم حيط يغطيكم على le salon تاعكم، le salon تاعكم راح يجي بزاف بزاف شباب، لانه حتى le design راهو مكمل حتى للظهر تاع le salon تاعنا. بالنسبة لل une place، une place كذلك راهي فخمة، ال une place ما تجي فيها حتى jeté كيما راكم تشوفوا، les pieds بال fer forgé. هنايا راح نصيبوا le tissu Castello كامل في الظهر وايضا في les côtés تاع le salon كيما راكم تشوفوا. بالنسبة للتناسق تاع هذوما les deux tissus يعني خرج بزاف بزاف شباب، يعني الحاجة اللي متعودناش عليها، الحاجة اللي ما شفناهاش بزاف. وكذلك الظهر تاعو راهو مكمل كامل بهذاك le tissu، la finition دائما اللي عاودناكم بها، الخيط ما يبانش complètement. هذا هو le salon Tiger، ان شاء الله يكون نال اعجابكم. بالنسبة للسعر تاع هذا le salon 17 مليون و800، 17 مليون 800. النقل راهو مجاني ل 58 ولاية كالعادة، يعني وين ما كنتو يوصلكم الصالون تاعكم وحتى يوصلكم الصالون تاعكم باش تخلصوا. ان شاء الله تكون la vidéo تاع اليوم نالت اعجابكم، ان شاء الله le salon Tiger يكون نال اعجابكم. للحجز او الاستفسار ما عليكم غير تتواصلوا بينا عبر الارقام اللي راهي ظاهره اسفل الشاشة. انا بقى لي غير نقول لكم ربي فرقنا بلا ذنوب، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.